بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم تاني حلقاتي كورة مع التاريخ. النهاردة عايز اتكلم في موضوعين. الموضوع الاول بيخص مباراة نادي الزمالك ونادي بروكسي في دور 32 لكأس مصر. والموضوع التاني طبعا اللي هو الموضوع اللي على الساحة دلوقتي، موضوع كابتن رمضان صبحي. بالنسبة لمباراة الزمالك وبروكسي، طبعا انتوا عارفين النتيجة انتهت 5-2 للزمالك. الزمالك جاب 3 اجوان في اول 8 دقايق، وقلنا خلاص بقى ده فكروني بماتش نسيج حلوان سنة 87 لما الزمالك كسب 9-0 وجاب 3 اجوان برضه في اول الماتش. ففجأة كده المعلمة بتاعت لعيبة الزمالك والجينات الوراثية اللي وارثينها من أجيال كتير لنادي الزمالك إن هو يبقوا متقدمين، ويبتدي اللعب بمعلمة والاستهتار بالخصم. ده كلفهم جونين وتأزم الماتش، وصلنا ل 3-2، وفضل كده لحد ما ضربة الجزاء اللي اتحسبت لعبد الله السعيد كانت على صالح مصطفى شلبي اما اصطدم بيه احد مدافعي بروكسي، اللي انا في رايي ان دي مش ضربة جزاء صحيحة بصراحة. يعني ده كان التحام عادي جدا، وسددها عبد الله السعيد وحط الجون الرابع، وابتدى الماتش يهدى وانتهى 5-2. بس انا ليه شويه ملحوظات على لعيبه الزمالك. يعني احنا بنتكلم مثلا في الاول كده، نبتدي بالكابتن اوباما. الكابتن اوباما عنده مشاكل كتير قوي، معرفش هل هو مش يعني هو طبعا مش راس حربه، بس هو اداؤه في الملعب يعني عليه علامات استفهام. الكابتن اوباما كورنر وطلع طار في الهواء، وزميله جنبه قام لعبها بايده. انا مش عارف ايه يعني ايه الفلسفه ان هو يلعبها بايده، او هو يعني فكره راح ان هو يلعبها بايده ازاي. يعني انا مش فاهم يعني ايه اللي خلاه يرفع ايده ويلعب الكرة بايده لحد دلوقتي، انا مش فاهم. علاوه ان هو طبعا على طول بيستلم ظهره للجون، ويرجع يستلم ومرجع الكوره وظهره للجون، ما بيلعبش لقدام ابدا. بيلعب يمررها لزميله تاني ويجري ويديها له ويمررها تاني. ده طبعا ما يفتحش مساحات في الملعب، وده بيسبب غلق المساحات. تاني واحد كابتن نبيل عماد دونجا. الكابتن نبيل عماد دونجا يعني تالت ماتش او رابع ماتش على التوالي يعمل اخطاء بتكلف اجوان. يعني في ماتش سيراميكا وماتش الاسماعيلي، وادي ماتش النهارده. ماتش امبارح. ماتش امبارح احنا بنلعب في الدقيقه 93 والكره معاه، ولا حد بيضغط عليه ولا حد بيقرب منه ولا حد يعني خالص، كل زمايله حتى جنبيه. هو طبعا الفلسفه اللي هو فيها والفزلكه، بيلعب كرة بالعرض عايزه تلف شويه عشان تيجي لزميله. ما تلعب يا عم السهل يا عم. هو انت ليه بتلعب الصعب؟ وليه انت يعني ادائك كده عليه علامات استفهام؟ يعني انت شويه تقع وتزحلق وشويه عايز تفوت الكوره وتيجي. انت بتلعب في نادي الزمالك، نادي الزمالك كبير وما يستحملش الاخطاء ديت خالص. يعني الاخطاء الفرديه اللي بتكلف الزمالك اهداف، يعني اهداف ساذجه، يعني اهداف من تمريرات خطا. الميس باص عند لعيب الزمالك عالي جدا جدا جدا. ونخش بعد كده على الكابتن سيد نيمار. ما اعرفش كابتن سيد نيمار ايه اللي حصل له، يعني بحس ان هو نسي الكوره. يعني انا ما اعرفش هو بيلعب ايه بالظبط، يعني مش عارف. عايز يفوت الكوره ويجري من وراها، عايز يمشي في الزحمه ويرقص. يعني مش عارف، سيد نيمار مستواه يعني نزل بطريقه جامده قوي. وطبعا مهاب سعيد ما اعرفش، امكانياته محدوده خالص، وما بيلعبش الا برجل واحده وبيمشي بالكوره كتير فالصراحه الزمالك عايز تدعيمات، يعني عايز تدعيمات في الميركاتو الصيفي، خصوصا بعد ما مجلس الاداره ان شاء الله يعني يخلص موضوع خالد بوطيب وبيخلص بقيه المواضيع. وانا بشفق على مجلس اداره الزمالك بصراحه، لان مجلس اداره الزمالك جه ورث تركه تقيله قوي، ورث مديونيات كتير قوي ومبالغ طائله. والنادي امكانياته الماديه يعني متوسطه، يعني النادي امكانياته مش كتير، لان الرعايه والاشتراكات والبوتيكات ومفيش موارد. يعني الموارد حتى الموارد اللي بتيجي، الزمالك عنده العاب كتير جدا، رجال وسيدات، طايره وسله ويد، وعايز يدعم هنا وعايز يدعم هنا وبصراحه كان الله في عون مجلس الاداره اللي انا بشفق عليه، لان هم متحملين تركه تقيله قوي. وانه في نفس الوقت يعني هم تقريبا داخلين على سنه المفروض احنا ما نحاسبهمش على السنه دي خالص. السنه دي نسقطها من حساباتنا،
وربنا يكون في عونهم اللي جاي، ولانهم ناس كلهم محترمين وقامات كبيره، ومجلس اداره يشرف بجد. نخش بعد كده على بعض لعيبه قدام الزمالك اللي هم بيهاجموا مستر الجوميز. وبيلعب الناشئين كلهم مره واحده، هو مش عارف ايه، يعمل انسجام، هو بيعمل كده ليه؟ الراجل بيعمل فسيخ شربات، الراجل ما عندوش امكانيات، مفيش لعيبه. يعني انت لو حسبت اللعيبه اللي في الزمالك هتقسمهم لثلاث مستويات. مستوى اول المسلوسي وعبد الله السعيد وزيزو. مستوى تاني فتوح وناصر ماهر والجزيري، بالاضافه الى محمد شحاته وزياد كمال. طبعا عندك الخبره تتمثل في عمر جابر وشيكابالا. يعني انت لو حسبت اللعيبه دي 11 لعيب ولا 10 لعيبه. الزمالك قائمته 30. الزمالك عايز لعيبه كواليتي عالي جدا، لعيبه عندها خبرات، ويستحسن يكون لعيبه دوليه في فرق بلادها. يعني انت ما تجيب مثلا بن شرقي، انت جبت بن شرقي وجبت فرجاني ساسي، انت رحت استغنيت عن بن شرقي او ما جددتش لبن شرقي او ما عرفتش تجدد له، وجبت نضاي وسامسون وجبت ناس كتير قوي. يعني دفعت، يعني كنت انت ابقيت على بن شرقي واديته المليون ونص ولا مليون 600 دولار، انت بتتكلم في الوقت، يعني بتتكلم في 3 مليون دولار لثلاث لعيبه انتاجهم صفر منعدم. فالزمالك محتاج صفقات كتير جدا وتدعيمات كتيره جدا علشان يقدر ان هو يواصل المنافسه في جميع البطولات. لان الزمالك هيلعب في بطولات كتير. يعني الزمالك هيلعب في كاس السوبر مع الاهلي، وبيلعب في الدوري، ويلعب في الكاس، وبيلعب في افريقيا، وبيلعب في المفروض كاس الرابطه. يعني عايز لعيبه، وعايز لعيبه كتير. يعني انت لو بصيت للمنافس النادي الاهلي هتلاقي الاهلي يعني ما شاء الله عليهم، يعني عشان ما حدش يقول احنا بنحسدهم، عندهم في كل مركز 3 لعيبه. وانا يعني ما حدش يزعل مني باستثناء اللعيبه اللي انا قلتها ال10 دول، نمرة 3 في الأهلي أحسن من نمرة 1 في الزمالك في بقية المراكز. فده هيبقى المفروض شغل مجلس الإدارة، إن هم يقدروا يوفروا اللعيبة المناسبة اللي تحمل اسم الزمالك وتقدر تنافس على البطولات. نخش على موضوع رمضان صبحي. طبعا رمضان صبحي أنا لحد دلوقتي الناس كلها بتتساءل رمضان صبحي توقف ليه؟ رمضان صبحي الإيقاف اتفك ليه؟ هل في علاقه بين وفاه الكابتن احمد رفعت رحمه الله عليه وبين فك رفع الايقاف عن رمضان صبحي؟ محدش عارف حاجه ولا حد فاهم حاجه. وبيطلع لنا بعض الاعلاميين ويقول لك لا ده رمضان مظلوم، ده في مؤامره، ده في مش عارف ايه. طب انت دلوقتي يا اعلاميين، طب انتوا رمضان صبحي كان موقوف، ما حدش يتكلم ليه؟ ما حدش دافع عن رمضان صبحي ليه؟ كلكم دلوقتي بتتكلموا ليه؟ وانا يعني انا مش هتكلم كتير في الموضوع دوت، بس هي اسئله تحتاج الى اجوبه. وانا برضو يعني انا هستشهد بكلام الكابتن الخلوق شريف اكرامي. شريف اكرامي من الناس المحترمين جدا، وعندهم ثقه في انفسهم، وناس عندهم قدرات عقليه مختلفه. يعني عنده قدره عقليه مختلفه، وعنده حضور، وعنده ثقافه، وما شاء الله عليه، وربنا يحفظه. وانا يعني انا هستشهد بالكلام اللي هو كتبه. يعني مفيش تعليق ابلغ ولا احسن من التعليق اللي علقه الكابتن شريف اكرامي، اللي انا متوقع له ان شاء الله يكون في المستقبل. يعني انا مسميه دلوقتي لاعب كوره بدرجه وزير، لان ده ان شاء الله في المستقبل كادر كويس. ولازم الكوادر دي المحترمه اللي عندها فكر وعندها رؤيه واللي بتعرف تتكلم وما بتغلطش في حد، انها تاخد مكانها في المستقبل. كادر هيفيد الرياضه المصريه. وبالتوفيق دايما للكابتن شريف اكرامي اللي انا بحترمه وبقدره ومعجب بارائه وعقليته جدا، وربنا يحفظه ويحميه من كل شر وكل سوء. شكرا ليكم، وان شاء الله لقاءاتنا في فيديو في حلقات تانية باذن الله. ومتشكر على وقتكم، وارجو ان انا ما اكونش اثقلت عليكم بالكلام. شكرا.
يا زماني